هاي سلام هذا دما نقاس انترناشونال دلالا صري بلغ حد ጊዜ استهدمه فوق ቦታ حزنا قارنا نلا سدستميتي 18 ካሬ ኮይኑ ጽሪ ዝበለ ሰራርሓ ሓደ ጊዜ ዝተሃደመ እዩ كبرات عماولنا بدن بيقبرهم رأي وسارة حوصري إذا سار الحقينو من الشاو قال ما أسرع خلتي منين ونقوله ما درا درزن هويه هاي نقاس انترناشونال لا وخوم زي رشع انت 10 4 9 3 8 5 5 8 يوم دولنا